في أسبوعها الثاني تتواصل التصريحات النيابية رافضة ما جاء على لسان وزيرة المالية وزيرة الدولة للشؤون الاقتصادية مريم العقيل: العجز الملياري في الميزانية والحديث عن تقنين الرواتب عنوان المواقف النيابية ردا على تصريحات الوزيرة. لا تتكلمون وتقولون عجزنا 9 مليار وهذا تقديري، لأن العجز الحقيقي مو هذا الرقم، بس بتخرعون لوادم عشان تتجهون إلى VAT ضريبة القيمة المضافة بنطبقها؟ لا، للأسف أن اللجنة المالية اعتمدت آخر اقتراح قدم لها بصفة الاستعجال، ثم رفع هذا التقرير من اللجنة السابقة، والذي يفترض على اللجنة الحالية أن تسحب هذا التقرير وتعيد النظر في جميع الاقتراحات التي منها إسقاط الربا عن كاهل المتقاعدين والاكتفاء بأصل الدين. وحتى موضوع الوزيرة وتصريحها أنها لن توافق على الاستبدال ولن توافق على قانون التأمينات، هذا التصريح معناته صعود المنصة. من جهة ثانية أكدت الهاشم ضرورة أن يتكاتف الجميع للموافقة على تعديلات مشروع المنطقة الشمالية الاقتصادية في اللجنة المالية البرلمانية. النائب رياض العدساني جدد تلويحه باستجواب الحكومة ما لم تعمل على إصلاح ذاتها على حد وصفه، ولوح أيضا باستجواب وزير الكهرباء والماء خالد الفاضل في المشروع المساءل عنه مدير محطة الصبية. يفترض على الحكومة لا تفكر في الإصلاحات الاقتصادية التي ذكرتها، نفس الضرائب والخصخصة نمنع منعا باتا، وسوف يتوجه استجوابات في حال المس في جيوب المواطنين. يجب إصلاح ذاته عن طريق عدم الهدر والتقيد في قواعد الميزانية، والحساب الختامي يجب أن يعكس واقع الميزانية. تصعيد نيابي وتلويح بحزمة استجوابات خلال الفترة المقبلة تضع الحكومة على خط المواجهة إزاء عدد من الملفات. خالد الفارس، الراي.